أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسواء عليهم، ये अलिफ के ऊपर जो मोटी मद है इसको मद्दे मुत्तसिल कहते हैं। इसको 2.5 से 3 अलिफ खींच के पढ़ेंगे। वसवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुंज़िरहुम ला युमिनून। وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام मुबीन। यहाँ फी के बाद जो या के ऊपर जो पतली सी मद है इसको मद्दे मुनफसिल कहते हैं। इसको 1.5 अलिफ खींच कर पढ़ेंगे। फी इमाम मुबीन वकुल्ल शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन। واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما
فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون